अजीज़ मोहम्मद जैद। माइक से मिल जाओ, आगे हो गया, आप बैठो आगे हो गया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. अजीज़ मोहम्मद अरबाज, मोहम्मद अलकमा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم. अजीज़म मोहम्मद अलकमा, अजीज़म शान इलाही, अजीज़म मोहम्मद आज़म। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون صدق الله العظيم عزیزم شان الہی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا صدق الله العظيم محمد عبداللہ عزیزہ محمد عبداللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك
ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا صدق الله العظيم अजीज़ा मोहम्मद अब्दुल्ला। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين صدق الله العظيم अजीज़ा मोहम्मद हमज़ा मोहम्मद उमैर जो हमारे मेहमान सामने खड़े हुए हैं उनसे गुजारिश है कि वो पिंडाल के अंदर तशरीफ़ ले आएँ। छोटे छोटे बच्चे वो सामने बैठ जाएं उधर बेटा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وحاجا وأنزلنا من صدق الله العظيم मोहम्मद हमज़ा أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
माशाल्लाह। إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم मोहम्मद उमैर तशरीफ लाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم मोहम्मद कैफ तशरीफ लाएं। इसके बाद मोहम्मद अरकान। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم मोहम्मद अनस तशरीफ लाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق الله العظيم मोहम्मद आदिल, अजीज़ा मोहम्मद आदिल। भैया पहले सारा तैयार कर लिया करो। मोहम्मद सादिक, माइक सामान ला के नमाज में पढ़ेंगे ऐसे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم महफिल का आगाज का أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم अब इसके बाद अजीज़ा मोहम्मद अजमल सल्लमहु तशरीफ़ लाएं और अपनी क़िरात मोहम्मद सब कुर्सी थोड़े पीछे कर लें, लोग निकलते रहेंगे, बच्चे निकलने बढ़ना है जगह आराम से। बस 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 अब जगह पड़ गई। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر النفاثات في العقد ومن شر الحاسد إذا حسد ومن شر النفس صدق الله العظيم अजीज़ा मोहम्मद माहिर सल्लमहु
बेटा मिलके बैठना, माइक से बिल्कुल मिलके। मोहम्मद अर्श तैयार है। बिरयानी खा के जाएगा। माशाअल्लाह, बहुत ही खूबसूरती के साथ इस प्रोग्राम ने अपनी आखिरी कड़ी को छू लिया है। बहुत ही मुबारकबाद के मुस्तहिक में वो हज़रात, वो हमारे मेहमान इकराम जो इस कठिन सर्दी में अपना वक्त निकाल कर जिन्होंने हमारे प्रोग्राम के अंदर शिरकत फरमाई है, अपने आखिर में इस प्रोग्राम के अंदर बेदारी लाने के लिए और इस महफिल को नूरानी बनाने के लिए
नाते नबी सल्लल्लाहु नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले मैं अज़ीज़म मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुला रहा हूँ। आगे मिलके बैठो भाई। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلاة من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله